السلام عليكم الحبيبات ديالي، كنتمنى انكم بخير وعلى خير، ناشطين ماشطين كما العادة. خيتي كي درتو، حوالكم كي دايرين اخيتي مع هذا الجو؟ احوال طيبه. عرفتي جيت نقول العيالات في الصراحه، حتى انا عندي مع العيالات، انا عندي داكشي تاع بلا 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 مع العيالات. هو عياله انا بحالي بحالكم، ويلي راه خاصني نكون بحالي بحالكم ونحس بكم وتحسوا بيا، وجاك الشيء اللي كيطيح ليا في بالي ولا داكشي اللي كنحس به راه كنجي كنخوي عليكم قلبي وصافي. اول حاجة اللي بغيت نقول انه بعض الخطرات كنتلاقى مع شي وحده كتقول لك: اختي وحق الله الا انا صافي يئست من نفسي، انا عمرني ما تفرطوا في الحياه، انا حياتي ماشي هي هذيك، انا عمر شي حد ما زعما ما حاشاها ليا. كي تتقول هي زعما بحال مثلا ما عندهاش الزهر، ما صدقت لها حتى شي حاجة في حياتها، انا خايبه، انا ما نسواش، انا حتى والديا ما عمرهم ما افتخروا بيا، انا عرفتي كتبقى كتعطي لراسها هي الطاقة السلبيه، كتبقى كتنقلها لراسها وكتعطيها لها وكتبقى كتخيب في راسها، وداك العقل الباطن ديالها كيبقى كيتيق باللي راه انت فعلا راه ديك الانسانة اللي خايبة وما تسواش وما عمرك ما غتفري وما عمرك ما غادي ديري. اختي بلاصة ما غادي تمشي وغادي تقولي هاد جوج كلمات هادو لراسك وغتقولي انا غير ناجحة في حياتي وانا لا اطفره وانا وانا وانا، ديري واحد اللعبة وجربيها غير واحد السيمانة ياك، وبداي كتقولي علاه مالي انا من دون الناس، انا مالي، واش انايا ناقصاني يد، ناقصني رجل، ناقصني اشنو ناقصك، شنو خاصك؟ علاش اختي غادي تقولي بلي انت ما مطفراش حياتك؟ علاش ما تجربيش؟ علاش ما تعيشيش؟ علاش ما شوفي حيدي منك غير ديك الطاقة السلبيه، هضري غير على راسك بالمزيان. ما غاديش انا نبدا لك من الاول ونقول لك سيري خدمي وسيري قلبي على راسك وسيري طفري وسيري وسيري، لا داكشي غادي يجي من بعد. ولكن غنقول لك اولا وقبل كل شيء هو هضري على راسك مزيان، ثقي في نفسك، وخاصك انتيا تثقي باللي راه انتيا غادي تطفريه وتقدري تطفريه، حيت راه لا انا ولا انت ولا الاخرى ولا ديك اللي ناجحة وما عاد فين وصلت وكتشد مع الزبابه الفلوس، ولا الاخرى اللي عندها الديور، ولا الاخرى اللي عندها الفيلات، راه كاملين حنا سواسيه، راه بحالي بحالها بحالها بحالها، نفس هاد الدماغ هذا. وبالاخص حنايا العيالات حيت عندنا واحد التكنيك في دماغنا، واحد سبحان الله العظيم، ربي عطينا شي حوايج يعني كتعرفي تسيري بهم راسك، كتعرفي تزلقي من هنا لهنا، كتعرفي تقادي امورك وتيسريهم وتخرجي راسك من اي محنة كيف ما كانت. حنا ذكيات بزاف وحنا كنعرفوا كيفاش نيسروا امورنا. داكشي علاش عمركي ما تقولي انا ما مطفراش، انا ما ميسراش. بالعكس شوفي اختي، انا دائما كنقولها خرجي عينيك وقولي نقدر، نقدر، انا قادرة انني ندير واحد الحاجة، وقادرة انني نطفرو في حياتي، وقادرة انني نكون واحد الانسانة واحد النهار. وتيقي في نفسك وقولي انا واحد النهار غادي نوصل، انا واحد النهار غادي يكون عندي، واحد النهار غتكون عندي طوموبيلتي، واحد النهار اختي بتكون عندي الفيلا ديالي. هي ماشي دار، فيلا. علاش بنادم اللي طلب يطلبها كبيرة نيشان، وتكون عندك اختي حتى انت شي فيرما، وتكون عندك انت بحال هادشي فين كاين انا دابا غير الفيرما تبارك الله ما شاء الله يا اختي، يا ربي شي وحده من هادو. فهمتي؟ يعني خاصكم تثقوا في نفسكم شي شوية العيالات، و شي شوية تاع l'énergie، شي شوية تاع الطاقة الايجابيه، حيت عليا داك السلبيات وداك الشيء نتاع لا وانايا واختي ما عمرني ما تفرطوا وانايا شوف اختي بيجامتي كي دايرة، خيتي ما بدلتها عليا شي عامين هادي وانا كنلبسها غير هي كنشرها. ويلي اختي ويلي، عرفتي العيالات وحق الله العظيم كيعجبوني دوك العيالات فاش كنمشي للسوق ولا شي حاجة، واخا هما كيبقاو فيا في نفس الوقت، ولكن كيعجبوني انهم كدير واحد المجهود وكتخرج وكتخدم على راسها، شتي واخا تبيع غير الحريره والبيض مسلوق، المهم كدير واحد المجهود وقايمه به ودايره اللي عليها، واحد الانسانة اللي capable يعتمد عليها، وكنحترمهم وكنعطيهم واحد الشابو كبيرة، حيت والله العظيم الا قادات هذوك العيالات، هادوك عيالات ديال الزمان، هذيك انسانه برافو عليها. كنحييك من هذا المنبر هذا وكنقول لك وحق الله العظيم الا ربي غادي يعطيك وغادي يزيدك وان شاء الله غادي توصلي فين بغيتي. خليه ليا من دوك العيالات اللي كدير لك هكا رجل وكتكا وكتبدا كتفرج لك في المسلسلات وكتسنى خيتي راه بغى يجي سي السيد ويعطيها واحد جوج دريال وبتعيش ليك بها. اختي نوضي تقعدي بركة عليا، بركة من هاد الخزعبيلات هادو. شوفوا انا راه كيف كنقول، انا راه كنهضر مع العيالات بلا ما ينوضوا ليا الرجال بقاو تيقولوا لي انت يا داك الشيء وكتقولي في العيالات ولا كتقولي في الرجال ولا. اختي انا ما ضد شي حد، انا هي تنصح العيالات داك الشيء اللي كنبغيه لراسي راه كنقولوا لاي وحده طاحت ليا في البال ولا اي وحده هضرت معاها ولا اي وحده شافت الفيديو ديالي غادي تقول باللي راه انا. داكشي اللي بغيت لراسي راه كنبغيه للناس الاخرين، ما زدت ولا نقصت في هادشي كامل. وحيت هاد الهضرة قبل ما نقولها لكم، اقسم بالله العلي العظيم الا كنهضرها مع نفسي. انا في واحد القاعدة انه عزيز عليا نوقف قدام المراية وكنبقى تنقول دابا انا شنو خاصني، دابا انا شنو ناقصني، ناقصاني شي حاجه، ناقصني يد، ناقصني منخر، ناقصني فم، ناقص شنو خاصني. يعني علاش حتى انا ما نكونش واحد الانسانة اللي ناجحة في الحياه؟ علاش؟ هو داكشي علاش بنادم خاصو يجتهد وخاصو يكون براسو، خاصو يكون راسو براسو. ايوا اختي، هذا هو ال message ديالي اللي كنتمنى انك تفهميه، وكيف ما بغيتي تفهميه فهميه. المهم كنتمنى انكم تفهموا ال message ديالي. عطيو لراسكم الطاقة الايجابية وهضروا على راسكم بالمزيان. واي واحد هضر عليك بالخايب وقدامك ولا يقول لك لا لا والله الا انت زعما الا فريا، والله الا ما شفت منك شيء، كنا تنقولوا بغيتي توصلي وكنتي بغيتي ديري وكنتي بغيتي ديري، خرجي فيه اختي، خرجي فيه، خرجي فيه، هضري معاه، قول له اخويا اش كتسالني شي حاجه، واش اخويا سوقك نطلع ولا نهبط ولا ندير شي حاجه؟ انا اصلا عارفه راسي شنو كنسوى. واحد النهار انا غادي ندير راسي براسي وغادي نبني راسي براسي، حيت كاينين بزاف تاع دوك الناس اللي بلا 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 عزيز عليهم غير يدوي ويحلوا الفم ويطيحوا منك، وانت تكوني اسفل سافلين، وعزيز عليهم يشوفوك انت طايحة على الارض، عزيز عليهم يشوفوك ما ناجحاش في حياتك، انت ما عمرك ما طفرتي، انت ما عمرك ما كنتي واحد الانسانة ناجحه، ما عمرك ما جيتي فلوس في يديك. تيفرحوا انك ما تنجحيش وتيقولوا لا لا هذيك مسكينه ما مناش، لا لا والله لا لا اش بغيتي دير مسكينه، حاولت تعيط ولكن ما شاء الله وصافي. داكشي علاش خاصك تجتهدي وتعطي كثر وتبيني لهذاك اللي حل عليك هذاك الدلقوش وخاصو يف من يدوي. اخويا انا راني قادره، اختي ما تحقرينيش، انا راه قدرت، راني وصلت، يلا زيدي حلي فمك مازال، وزيدي ترعيه، وزيدي شوفي شنو بغيتي ديري. عاودتي شوفي خليوني ساكته عافاكم، ولا راه غادي نبقى كنحماق. صافي راه تطلع لي القردة تنبدا نتعصب. شوفوا منين تشوفوني تعصبت صافي بردوني بشي قلوبه ولا شي حاجة. المهم كنتمنى انه رسالتي تكون وصلتكم، والله العظيم الا كنهضر معكم من القلب، وكنتمنى انه message ديالي يوصلكم من القلب، حيت كنعتبركم خواتاتي وحباباتي، وداكشي علاش كنحاول انني نهضر معكم بحال جالسين قدامي، بحال جالسين في شي مجمع هكا، ولا كي قلت لكم شحال شي ferme بحال هكا اختي، وجالسين وحاطين شي كويس تاع اتاي ونشربوا ونناقشوا الامور. و هادشي اللي غادي نقول، الله ييسر لكم، الله ييسر للجميع. وبالنسبة للعيالات راني دائما مع المرأة، مع المرأة، مع المرأة، أنا والمرأة بحال هكا بحال هكا. وال message الجاي إن شاء الله غادي يكون على واحد موضوع ناري ناري بدات ترجي الهضرة، واحد الموضوع مهم جدا وبالاخص الامهات. عرفتي واحد السيدة صيفطت لي واحد ال message قتلاتني بالضحك، ولكن الفيديو الجاي اختي والله القاسم غنهضر لك اختي على ولادك، ماشي على ولادك حتى على ولادي حتى انا، وعلى ولاد اخرى وعلى ولاد اخرى. المهم اي وحده بغات تواصل معايا راني كنحط النمرة ديال الواتساب ديالي ان شاء الله في صندوق الوصف. مرحبا والف مرحبا، تواصلي معايا اختي على الراس والعين، وحكي لي اشنو ضارك في خاطرك اختي، مناش كتعاني، وديك الساعات اختي نعالجو. علاش لا اختي، راه الدكتورة خوله كتهضر معاك شخصيا، بغيتي الوثيقة نعطيها لك، انا ما خسرت حتى شي حاجه، كلشي ما حتى شي حاجة ما خسرينا. كنتمنى انه هذا الفيديو يكون ان شاء الله خفيف ظريف عليكم، وتهلاو ليا في راسكم. الى الفيديو المقبل ان شاء الله. تشاو تشاو.